بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام على نوح في العالمين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام على نوح في العالمين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام على نوح في العالمين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام على نوح في العالمين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام على نوح في العالمين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على إبراهيم. سلام على الياسين.
سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم
سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم
سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام قولا من رب رحيم سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين